جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هداه. ألا تواجه المدارس الباكستانية الصعوبة والمشاكل في مختلف مجالاتها؟ أما وضع حجر أساسها باسم المدارس العربية بينما الدارس فيها لا يشم رائحة اللغة العربية؟ ألسنا بأمس حاجة لنغير المنهج ولنغير المنهج الدراسي والآلية المتبعة في المدارس العربية، أو نلتفت إلى أساليب التدريس الحديثة لنطور مبادئ الطلاب؟ لماذا العدد الكبير من المتخرجين في المدارس لا يأتون بالثورة الحقيقية والإبداع الحقيقي؟ لك في المقابل، ألا تألو المدارس العربية جهدا أو يدخر سعة لإنجاز مسؤولياتها؟ أليس الشعب الباكستاني يرجع في جميع شؤونهم ومعاملاتهم إلى المدارس العربية؟ أسئلة أطرحها على الهواء مباشرة على الدارس في معهد اللغات للحفاظ أبي ذر من بشاور، وفي الدارس في معهد اللغات للحفاظ محمد من لاهور. نبدأ نقاش بعد الفاصل. تحية طيبة مشاهدي الكرام، نحن معكم في برنامجكم على الهواء مباشرة إصلاح المجتمع. موضوع الحلقة اليوم المدارس العربية والآلية المتبعة في المدارس. هل يجب أن تكون في اللغة العربية أو أن تكون في اللغة الرسمية والأردية؟ أول سؤال سأطرح عليك أولا، سأوجه إليك أول سؤال أبو ذر، يعني كيف أما وضع حجر كما قلنا آنفا، أما وضع حجر أساس المدارس الباكستانية العربية باسم اللغة العربية، لكن مع ذلك نحن نرى بونا شاسعا وفرقا كبيرا بين اللغة العربية وبين الدارس في هذه المدارس اللغة العربية. أولا أشكركم من أعماق قلبي على ما نديتموني لهذا البرنامج. هذا هو الشيء الأساسي، أن المنهج في جل المدارس في اللغة الأردية، ومع أن الكتب باللغة الأردية، فالطالب والدارس عندما يتعلم هذه الكتب بالأردية فيمكن أنه يفهم الكتاب، ولكن لا يمكنه أن يستوعب هذا الفن والعلم لأنه في اللغة العربية. فأولا علينا أن نتقن هذه اللغة، ثم بعد ذلك نستطيع أن نتقدم إلى الهدف بسهولة. هل تعتقد نفس ما يعتقده هو أم عندك رأي آخر؟ نعم، شكرا جزيلا على ما منحتني فرصة للمشاركة في هذا البرنامج. أكيد أن هناك أهمية كبيرة للغة العربية، لكن لتفكر قليلا، أليست لغتنا الرسمية ولغة الشعب الباكستاني الأردية؟ ثم هناك حقيقة لا نستطيع إنكارها، هي أن الإنسان يفهم لغة الأم وسرعان ما يأخذها. وأيضا لو نلاحظ الناحية الدعوية فالشعب الباكستاني يستعمل اللغة الأردية ولا يفهمون لغة أخرى. إذن علينا أن نتقن هذه اللغة لو نريد إصلاح شعبنا. حسنا، يعني هل هناك مفر من هذا الكلام، خاصة كما يقول أخونا، يعني عندما نحن نريد أن نصلح الشعب الباكستاني وعندما نحن نريد أن نفهم الكتاب والسنة؟ وقال تعالى أيضا: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. يعني نحن أكيد أن هناك أهمية للغة الأردية أيضا، فماذا تقول في هذا؟ ولماذا لا نجعل اللغة العربية لغة رسمية لباكستان؟ بينما يقول أبو ذر الغفاري رضي الله عنه: تعلموا العربية كما تتعلموا القرآن. ويقول ابن تيمية رحمة الله عليه: العربية واجبة على كل مسلم. بعد جميع هذه الأقوال كيف يمكننا أن نتكلم حول أهمية اللغة الأردية فرارا من اللغة العربية؟ دقيقة، يعني هل هذا يعد فرارا من اللغة العربية كما يقول هو؟ نعم، هذا فرار، لكن اللغة العربية يعني فرار إلى اللغة نعم إلى اللغة العربية، لأن كل لغة عندما تريد أن تتعلمها فتحتاج إلى لغة أخرى أيضا كي تفهم بها. ومعلوم أن لغتنا الأم بكل استعداد لهذه المسؤولية. ما رأيك بهذا السدد؟ يعني كما أخونا يقول، يعني نحن لا يمكننا أن نتعلم العربية بدون الأردية، فكيف يمكننا الإقبال على العربية أولا؟ أنا لا أرى هذا، لا يلاحظ هذا المدارس العصرية لا يتكلمون بدون الإنجليزية ولو بكلمة واحدة.
ولو يضطر إلى إشارات ليفهم الطلاب، ولكن لن تجده متكلما بدون الإنجليزية، فنحن أجدر باللغة العربية منهم بالإنجليزية، بينما ابتعادنا عن العربية يؤثر في ديننا سلبا، وإقبالنا على العربية يزيدنا رغبة في العبادات، وأيضا العربية تزيد في العقل والمروءة. هل أنت متأكد من ذلك؟ يعني أنت تقول بأن اللغة العربية تزيد في العقل وفي المروءة في الحفظ، كيف يعني أنت متأكد من ذلك؟ نعم، وعندي على ذلك أمثلة، ومن أبرز ما يتمثل به لذلك أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يحفظ الأحاديث بمجرد سماع واحد، وغير ذلك من المحدثين الكبار كانوا يحفظون مئات الأحاديث في حلقة واحدة، فمعلوم أن هناك أثر كبير للعربية. يعني ثم هذا الأثر للغة العربية. نعم، ثم العربية هي أوسع اللغات لكل معنى لفظ مستقل، مثلا يعني لكل معنى لفظ مستقل، ليس في الأردية كمان. نعم، لكل معنى لفظ مستقل في العربية، مثلا أوقف المروحة وأغلق الباب وأطفئ المصباح، بينما يستخدم في الأردية يكون لفظ. نعم، بينما في الأردية يستخدم لكل هذه الأشياء فقط جملة واحدة، بنكروا. لذا يتعين علينا أولا أن نغير منهجنا الدراسي والمقرر التدريسي ونأتي لأساليب التدريس الحديثة. شكرا جزيلا لكما، وشكرا جزيلا للمشاركين في هذا القناة وفي هذا البرنامج، وأرجو من سماحتكم أن تشاركونا بآرائكم. إلى اللقاء.